اذا تحب الرعب خليك تتابع. هذا المسلسل مقتبس من احداث قصة حقيقية 100%. ويا بنت الاجواء. جواكم الله. شفتيها؟ ايش فيها؟ سمعتي صوتها؟ سمعتي ايش فيه؟ شوفي شوفي هذيك، شوفي تمشي تمشي، شفتيها؟ سليمة، ايش فيك؟ البنية ايش حلوها، ما فيها الا العافية. تعالي تعالي يا بيك، تعالي. بسم الله الرحمن الرحيم. أنا أشوف شيء أنتم ما تشوفونه، خلينا نطلع بسرعة. وينكم؟ احنا جايين عشانكم. مثل ما شفت، هذا المسلسل مقتبس من احداث قصة حقيقية، واللي هي قصة نور الطقاقة. واللي ما يعرف نور الطقاقة، نور الطقاقة مطربة شعبية بالكويت، كانت تحيي حفلات وأعراس، ويوم من الايام حضرت محفل او حيت حفلة مال جن، او على اثرها نور الطقاقة اعتزلت الغناء بسبب هاي الحادثة اللي صارت وياها، اللي هي محفل الجن. واللي يريد يعرف اكثر عن نور الطقاقة وقصتها يبحث عنها ويلقاها موجودة وافتهمها بالتفصيل. وهسه وصلنا لنهاية الفيديو، وهسه اكتبوا لي بالتعليقات اذا صار بك هذا الموقف باحد اعراس اقاربك راح تبقى لو تشرد. وهسه اقدر اقول لكم حطوا لي like ومتابعة وانتظرونا بالفيديو القادم.